ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة الحياة الذهبية للجميع. اليوم في فقرة النصائح غادي نوريكم واحد الوصفة ديال السعال او الكحبة اللي هي كنحتاجو فيها العسل. هذا عندي انايا عسل حر ديال الليمون وبصله. يعني كنشدو هاد البصله اللي كنقسموها بحال هكا بحال المصير، بحال الطريقه ديال المصير، ما قسموهاش حتى لتحت، غير بحال هكا. وغادي نعمروها بالعسل، يعني اذا كان العسل الحر فكان احسن. غادي نديروها في بواطه ونسدو عليها ونخليوها مده يومين او 3 ايام على الاقل، حتى هاد العسل كيتلاق مع هاد البصله كيولي بحال السيرو اللي كنشريو من لا فارماسي. وكنبقاو نشربوه 2 مرات او 3 المرات في النهار، يعني من بعد الاكل. هاد الوصفه وصفه فعاله ومجربه، كنتمنى تجربوا الوصفه. يعني اللي مريض بالكحبه او الصدر ديالو كيتحرك اولا شي حاجه، فهاد الوصفه راه فعاله جدا. ما تنساوش تبارطاجيو الفيديو باش تعمل فائده، وما تنساوش ابوني اللي اول مره كيزور القناه. وشكرا.